بدات تنجح الخطة وقاتلوا التوسويس. انا ملاح réglo. 144، 175، 250، كوشيو راهم مخصوصين هذوك راه تاع 3 ايام ما يجيبوهم لكش. ام soin bon روزنهم مليح، هادو تاع 3 شهور كيما تاع المرة اللي فاتت. راك قلتها تاع الشهر اللي فات، وانا الشهر هذا راني زدت في الكريه. بصح بونا، علاش جيت لنا هنايا يا اخي؟ حنا ولاد حومتك. انا يما ونتحاسب معاها، الا ما عجبكمش الحال رفدوا اللحم الفاسد تاعكم وروحوا بها في l'autoroute. بونار، l'autoroute موسخه بزاف، البطحه نقية نشوف. بونار، هاك الكرا تاع الشهر وحسب دراهم. ياك على بالك بلي زدت في الكرا تاع الشهر؟ على بالي، الزيادة راهي الداخل. تعجبني فؤاد، لو كان جا ولاد حومتك مستفين كيما انت لو كان ما راناش في المشاكل. بونار، شحال من خطره نقول لك باللي ما تزيدش دخل حكاية حومتي حومتك، دبر راسك. non، بونار يهضر معاك هكا، هذا normal؟ خليك وشيو، ما لازمش نزعفو، هذا نسحقو من الفوق يولي هو يجيب لي الخبارات. بونار، شوف شكون جا، شوف. بونار، الزدمة هذه تاع الفراطس مع ولاد حومتهم في علوش. شحال راهي الساعة؟ 1 ودقيقة. مريقنا لا 20 دقيقة يلعبوا جماعة تاع الله، بالك ما تهضر. réglo، واش راك تمتم انت وخوك؟ داخل انت ولاد حومتك الشابين لهنا البطحه، واش كاين؟ غير الخير. جماعة يا انا دوك نجي. وين راكم داخلين؟ وين راكم؟ في السيرك هنا؟ réglo، مع من راني نهضر؟ تخلطت. réglo، جاب لي ربي راني نهضر معاك. بدات تنجح الخطة وقاتلوا التوسويس. انا ملاح réglo. راني بديت نتوسوس، وان شاء الله يا ربي ما يكونش ليه في راسي هو. réglo، من الاخر والسحق.